دخيلكم قطعي الطرق، قطعي الطرق دخيلكم. خدوج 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 خدوج. هي هي شو بك امي؟ ايش فيك؟ اسمعي، انا وابوك واخوك عباده رايحين نسافر. نعم، بدي اياك تديري بالك على مجودة منيح. لك وين بدكم تسافروا؟ رايحين نقدم له لاخوك عباده على الجامعة باسطنبول، بجوز نرجع بالليل، تمام؟ وبدكم تتركوا مجودة عندي يعني؟ ايه بدي اياك تديري بالك عليه منيح، وبس فاق بتعملي له فطور، بعدين بتخلصي وبتنامي وبتبركي بتحافظيه منيح، تمام؟ يلا. ولك يلا عبادة، ساعة لتنزل، يلا. يخرب بيتك على المنظر، هذا منظر واحد رايح يقدم على الجامعة. شو بقول ايش؟ ايش في؟ يلا بسرعة روح بدي غرق، طلع بسرعة. يلا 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 يلا. جايين بهالمنظر طالع فيه. مجودة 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 قوم يلا عشان تفطر. ولك يا بني ادم قوم بقى. قل هو الله احد. ايش هالاشكال من الصبح هاي؟ لك اعوذ بالله. اسمعوا لك، بالبيت كلياته ما في حدا منوب، يعني اذا بجي هلا انا بدق بخوانيقك وبخنقك ما حدا بخلصك من بين ايدي. شكرا. لك ابو عبيده، انت عارفان الطريق ولا ماشي هيك بس؟ مع ولد صغير؟ لانه انت بعرف، انا بعرف الطريق. بابا اذا ما بتعرف الطريق شغل GPS. وشو هذا ال GB فيس؟ ايش بيعمل يعني؟ ولكانه GB فيس، هاي خريطة بتمشي عليها. لا لا انا ما بدي خرايط، انا الطريق بعرفه، لا بدي خرايط ولا ما بدي خرايط. لك ايش هالمكان اللي ما فيه حدا منوب؟ نحن لحالنا عم نمشي بس. طولوا بالكم، يمكن لانه لسه بكير وما حدا فاق اكيد. لك الطريق ما في كلب ماشي عليه. شو هاد؟ ليش وقفت السيارة؟ اوري اوري، ليش وقفت السيارة هون؟ ليش وقفت السيارة هون؟ ما هي تعب غير هون بالمنطقة المقطوعة هي ابو عبيدة. شبك بابا؟ ايش صار؟ ايش في؟ اهدوا اهدوا لحظة، خليني انزل اشوفها من قدام. اكيد صار شيء بسيط يعني. ايش هالمكان اللي ما فيه حدا منوب؟ لا منطقة مقطوعة هي نظامي. السيارة ما راضية تشتغل، ما عم تقلع منوب. ايش نعمل؟ لك شو بدك تعمل؟ دبر شي بسرعة، اعمل شي بسرعة، المهم نطلع من هون، ما حد يجي علينا، منطقة مقطوعة. يا معلم عم بقول لك ما بيمشي الحال، قطعت فينا السيارة بطريق مقطوع ما في حدا منوب. لك شلون بدي استناك لبكرة؟ عم بقول لك خلص. الو الو سكر. شبك بابا؟ صار؟ قولي على هالمصيبة. عم بقول ما راح يجي لبكرة. قولي امي امي امي. الو الو خدوج، نحن رح ننام برات البيت. شو؟ الحمد لله لقينا هي الغرفة نبرك فيها بكرة، بدنا نضطر ننتظر لبكرة. والله الغابة مرعبة جدا، ما فيها حدا منوب، لا حدا يخاف منوب. بعدين بده يجي منين يعرف انه نحن هون منطقة مقطوعة شكلها. ولك انا خايفة على مجودة وخدوج شلون بدهم يناموا لحالهم. معلم معلم، لقينا جماعة هون عندنا بالغابة. واحد جيبوه تعالوا لهون ساعة. أمرك معلم فورا. ايش هالصوت هاد؟ في حدا كأنه برا، أنا سمعت حدا. شبك بابا؟ في شيء؟ سمعت صوت، أنا سمعت صوت، في حدا عدى لهون. شبك أبو عبيدة؟